وعليكم السلام. حياك الله حياك الله. الرباب عليه السلام تخاطب عبد الله الرضيع قبل لا يأخذه الحسين إلى القوم. تفضل. عبد الله ريد اشبع شبيك منك يا مدلويو وتموت ويموتك عبيد كلمة دليلو يا هو اللي يفيز بالغافلة واقعد واقل اسم الله يا هو اللي يفيز بالغافلة واقعد واقل اسم الله كلمة دليلو كلمة دليلو يا مكحلي من الله بكحيل وعيونك يوسع الله حبيبي دنيتنا سافر وكان لي ضحكاتك يمتع